ده نسر بيستخدم خاصية الجفن الثالث. دي خاصية رهيبة موجودة عند بعض الحيوانات والطيور. الجفن الثالث عبارة عن جفن إضافي بيكون موجود على العين زي الجفن العادي، لكن الفرق إن الحيوان أو الطائر بيقدر يشوف بشكل عادي وهو قافل الجفن ده، فيحميه من حاجات خطيرة جدا، زي طائر نقار الخشب اللي بينقر الخشب بسرعة رهيبة حوالي 20 نقرة في الثانية الواحدة. لو كانت عينيه مفتوحة الشظايا اللي بتتطاير دي كانت هتعميه في ثواني. التمساح عنده الجفن الثالث وبيستخدمه علشان يقدر يشوف فريسته كويس وهو في الطين أو لوحده، وبرضه بيقفل الجفن ده في المعارك علشان يقدر يحمي عينه من الإصابة. الجمال برضه في الصحراء وسط العواصف والرمال لو ما عندهاش الجفن الثالث كانت يا إما هتتعمي أو تقعد طول اليوم من غير شغل. الطيور الجارحة بقى بتستخدم الجفن الثالث ده بسبب سرعتها الرهيبة في الطيران اللي بتوصل ل 300 كيلو متر. تخيل لو حبة رمل واحدة صابت عين الطائر وهو بالسرعة دي هتكون بمثابة الرصاصة القاتلة. البشر بقى حاولوا يقلدوا فكرة الجفن الثالث عن طريق النظارات السيفتي أو بعض العدسات الطبية اللي بتغطي العين بالكامل، لكن لازالت محاولاتنا بائسة بصراحة مقارنة بإبداع الخالق سبحانه وتعالى. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وما تنساش المشاركة.